طريقة المذاكرة. طريقة المذاكرة دي هرجعها لك للطب. الطب قال ايه؟ في هرمون سمعت عنه اسمه كورتيزون. الكورتيزون ده له طريقة ماشي بيها في الجسم لا يقال فيها غير سبحان الله. يبدأ الجسم في إفراز الكورتيزون الفجر، ويفضل يعلى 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 لحد العصر، وبعد العصر كأنه مربوط بالصلاة، كأنه مربوط بالصلاة، وبعد العصر يبتدي ينزل ينزل، عند المغرب يبقى تحت، وعند العشاء يبقى سفلي ويبقى واطي جدا، ثم يبدأ في الارتفاع قبل الفجر أو عند الفجر. أما تذاكر ومفيش في جسمك كورتيزون هتتعب، هتحس بجهد. ان الكورتيزون احد الهرمونات المهمة جدا للحياة. كيف ما كنتوا تشاهدوا في الفيديو، هذه قناتي جديدة على يوتيوب، متخصصة في الصحة والجمال والعلاقات، كل ما يهم الإنسان. فيديوهات متنوعة كيف ما تو قاعد نهبط في على الصحة، خاصة فوائد الصحة. من بعد عادي نهبط فيديوهات على الواقع. فهمتني، نهبط اي فيديو، فهمتني، ونعلق عليه، فهمتني، باش نفوتك حتى فيديو وحتى نصيحة تهمك، ولا انت زاد نصيحة تهمك، كيف الفيديو اللي هبطته على الماء متاع الشوفان باهي للبشرة. جربوه واكتبوا لي في الكومنتات كيفاش مشى معاكم. قبل في فيديو جديد، والسلام.